سافرت البلد عدهم العسل الاصلي ارخص بهواي من لفة صاج، بس الصراحة يبعدون عن العراق 7 ساعات ونص بالطيارة. يعطوك عينة من العسل حتى تجربه. يشتهرون بالعسل الابيض ترى. بيش الكيلو؟ How much 1 كيلو؟ بألوان هواية حيل. هذا العسل وانواع. الابيض بلاش، الكيلو ب 3500. رقم بيش؟ ب 10,000 دينار. في نكهة غريبه. هسه راح اجرب العسل الياباني، حموضته حادة وعبالك بيه طعم مال ورد. ايه. نستغل الوضع وناخذ كيلو كيلو. يلا، انا باخذ الابيض. ليش؟ شنو الابيض؟ شو يفرق؟ مو متوفر، واذا متوفر double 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 السعر. خابرنا سكنونو، قلنا له لقينا العسل، سكنونو قال لا، موجود ب 3000. طبعا اللي يشوف حركات عامر يحسبه خبير مال عسل. احمد جابنا على اللي اشترى من عندها ب 3000. حجي معميتي قديمة هاي. من زمان. خلينا نذوق هواي ونشوف أنواع اذا حبيبي. اكو فرق. الصراحة بالاخير انا اقتنعت بعسل الحجية اللي من طرف احمد. العسل اللي عندي احسن. اي، من ثبت لك؟ انا اثبت لنفسي. بعدين طلع حكي عامر صح وسكنونو طلبك 10,000.